كوكو لي في مرحبا بكم عندي في ماشين. ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وتكونوا كاع غايه كيما كتشوفوا في ليماج وكيما قلتوا في لو تيتر. انا غادي نوريكم كيلكو بريباراسيون رمضان، شنو نوجد رمضان وبعد شويه على لا زون نيجاتيف وعلى توت كي نيجاتيف اون سو مومون. ننساو شويه بلي رانا في الكونفينمون وننساو شويه الكوفيد 19 وما نساوش ثاني راه داخل علينا رمضان، باقي لها كيلكو جور ويدخل علينا رمضان. و بور سولا انا غادي نوجد رمضان كوم شاك اني غادي نوجد جو ناتور كيما كتشوفوا جو في ميزون. شري مون ماري ان ساك هذا تاع لي زورانج، شراه 9000 كيلو وفيه 14 كيلو وغادي ندير به لي جو ناتوريل وغادي نوجد به جو ناتوريل ونوجد به ثاني كونفيتور كالك كونتيتي هكا ماشي بزاف، غادي نديرها كونفيتور وثاني غادي نخرزيس بور فير لي غاتو ان شاء الله. اي اوسي بالك غادي نحوس على كاش غوسيت هكا نديرها بور سوان بوتي. وان شاء الله تعجبكم لا فيديو لي في، وان شاء الله نتوما ثاني قولوا لي راكم توجدوا رمضان اللي راهم يوجدوا رمضان. رمضان كيما كاع لي فامي الجيريان وجدوا له الافونس نوجدوا له بزاف صوالح بيان سور سبيريتويلمون نوجدوا روحنا باش نصوموا نيشان وباش نقروا بزاف القران في رمضان وباش نصلوا بزاف ثاني صلاه النافله. يا بوكو شوز نديروهم في رمضان كوتي التعدين مي ثاني كوم توت لي فام الجيريان نفرحوا من يجي رمضان باش نوجدوا له نطيبوا حاجه اللي نعرفوها ونزوقوا وكما نقولوا نولوا كاع فنانين نتفنوا في الطياب. وبارمي لي شوز ثاني نوجدوا افون رمضان سي لي بريباراسيون تاع رمضان. نقوا الدار نديروا نيتواياج بروفون للدار وثاني نديروا سيدي انايا نعقل على جدتي الله يرحمها كتوجد لي زيبيس. مالوغوزمون هذا العام ما قدش نوجد لي زيبيس باسكو افون سيتر شاك اني كنت نجيب هادوك من جديده لي زيبيس ونوجدهم وانا نخلط وحدي تو. مي مالوغوزمون هذا العام كلشي راه مبلع مي مالغري سا واحد يتفائل ونديرو على حسب ما نقدو. المهم نفرحوا به كوم ان انفيتي دونور. وهذا ما كان ونوريكم اش غادي ندير وان شاء الله تعجبكم الفيديو. سي بون لي في سي بون وجدت لا كونفيتور وجدتها انا عاد ما طيبتهاش مي وجدت بديت بلا كونفيتور باسكو السكر ما عنديش بزاف قلت نبدا بها هي الاولى. لقيت 2 كيلو تاع لي زورانج و فريمون زعما قلعت كلشي، قلعت ميم هايا قلعت هادو لابو تاعه قعدت نقلع في لابو وقلعت ميم لي بيبا اللي قد نقلعهم بيان سور كاين ما بانوليش كاع اللي بانولي قلعتهم وقطعتها اون دو. هايا كتشوفوا درتها اون دو ودرت سكر 800 غرام 800 غرام دو سكر. باش ندير 1 كيلو هي نورمال في 2 كيلو تاع لي زورانج ديري 1 كيلو مي انا جاتني حلوه لي زورانج جاوني حلوين انا قلت ندير غير 800 غرام ونخليها طلق لو جو تاعها كاع لا نوي وغدوه ان شاء الله نطيبها افودو. وهذه هي لا كونفيتور تاعي راها واجده. اللي في الصباح نط شعلت عليه الغاز وخليته يطيب. ما تزيدوش الماء اتونسيون ما تزيدوش الماء، هذا الماء تاعه صدق هو كالاني هو يطلق الجو تاعه هذا هو ودرته يطيب افودو وبدا وحده يغلي وكنت نبلع عليه بيان سور الكوفير غير باش نوريكم حليت مي بلعت عليه وخليته يطيب بيان بريسك 1 اور هكا 45 مينوت على حتى 50 مينوت بريسك 1 اور وطاب غايه حتى اللي نشف هكا تقال قاعد يطيب حتى اللي نشف وها ولا طاب يجي بيان يجي غايه. حاجه اللي نوصيكم عليها لي في اتونسيون تزيدوا الماء اتونسيون الماء تاعه بزاف لو جو تاعه بزاف. كملت مع الكونفيتور تاع لا كونفيتور درتها دروك بقى لي جو اللي بقى لي زورانج اللي بقاو لي غادي نديرهم جو في 3 كيلو تاع لي زورانج غادي ندير 800 غرام دو سكر. هذا ماشي جو غادي ندير ليكستري دو جو سيتير ان جو كونسونطري اللي غادي نديره دون دي فلي غوبلي et نخليه في الكونجيل et après نولي à chaque fois نجبد un gobelet ولا 2 gobelets ça dépend
ونزيد معاه سوا نوتر فروي كيما البانان كيما اي فروي ولا كاروت ولا، ونديرها ان جو ولا كاريمون غير وحده هو، وندير معاه الماء ونديره ان جو ناتور ميو كو نشري هادوك لي جو اندستريال. هذا بوكو بلوس رمضان ماشي دروك، ما بقاش بزاف رمضان، يعني بالك باقي واحد 15 جوج رمضان، وانايا جو فولي فيغ سا باش في رمضان خرجه يجي بيان. ماشي اوبليجي يكون عندك بزاف. انا صح شريت غران ساشي تاع 14 كيلو، شاه مون ماري تاع 14 كيلو تاع لي زورانج، تقدر ديري ميم 3 كيلو دير لك. صدق انا دوك نشوف 3 كيلو شحال تخرج لي ونوري لكم. انا غادي ندير ب 3 كيلو ونشوف، وبيان سور ما غاديش ندير غير ليا، صدق غادي بقاو لي 9 كيلو 9 كيلو ولا 9 كيلو بقات لي، باسكو 3 كيلو درت بيها الكونفيتور اي تو، بقات لي 9 كيلو. غادي ندير نورمالمون اون 3 فوا، غادي ندير ونعاود ندير ونعاود ندير. غادي نعصره نبيته، ندير السكر ونبيته لا نوي، وغادي نصفيه غايه ونديرها في لي كوبلي. هذه هي، وهذا ما كان. دوك نقول لكم، دوك نوريكم شحال خرج لي. هذه شحال غتخرج لي من صدق من لا كونتيتي تاع الجو. هذا هو لي في لي 3 كيلو تاع لي زورانج. ها فوالا خرجت لي هاد لا كونتيتي تاع لو جو. وثاني رابيت شويه تاع لو زيست. هذا علاه رابيته باش نسحقه في لي غاتو، سورتو في انا نبغي الكعك بزاف، والكعك يستحق بزاف زيست تاع دورانج. الوغ هذه هي، ونوريكم هيا لا كونتيتي كلي رابيته كاين ماشي كاع رابيته، كلي رابيته كاين لا. زدت معاه لو سكر، درت 800 غرام دو سكر. اي ماتنون غادي نخليه يبات توت لا نوي، باش غدوه ان شاء الله نديره دون دي غوبلي كيما قلت لكم، ونديره في الكونجيل. هذه ماشي كاع، باسكو قلت لكم غادي كل يوم ندير 3 كيلو، ما بغيتش ندير كاع ضربه واحده 9 كيلو اللي عندي، باسكو ما عنديش اسي دو بلاص في الكونجيل باش نخليهم نستفهم باش يتكونجلو. الوغ كل يوم ندير 3 كيلو، صدق كل يوم غادي ندير 3 كيلو، وكل يوم شي غادي ندير. كيما اليوم هذا درته خرجت منه زيست بور لو غاتو، وثاني باغي ندير تاني بور السوان فيزاج باغي ندير لو دورانج كيما لو دروز، كاين تاني لو دورانج. قلت نشوف كاش غوسيت باش هكا نقي بها مون فيزاج ونوريكم، وإلا درتها نوريلكم. سي بون لي في اليوم مع الصباح بات جي لا نويتي، ودروك راني ندير لي كوبلي. ها مالا ستفتهم باش نعمر كاع هاد الجو في لي كوبلي، ومن بعد نديرها في الكونجيل. هذا مكان سادير نوري لكم، غادي نعمره كاع ونقول لكم ندخله في الكونجيل، يقعد في الكونجيل. ومن بعد بغيت تخليه هكا تخليه، وقولي تقلعيه وديريه في دي دون دي ساشي، ديري كيما تبغي. هكا غادي نعمرهم واحد بواحد، يجي نورمالمون فيه دلوش. ها هنا نعمرهم تلفم، نخليهمش باش يجيني نشاف العبار. نورمالمون دو غوبلي دو فيغ يجيب لنا في 1 لتر. ابخي كل واحد شي كيبغي بزاف كيبغي شويه. انا سييت درت دو غوبلي في 1 لتر تاع ما، جاني نيشان جو. هادو هما نوريلكم كاع من عمرهم، نوريلكم شحال جالي من فيغ. ها هي سيتور لا كونتيتي شحال جاتني من فيغ. هاهي لا خويتها كامله، نحسبو جاتني 14 فيغ. هاهي لا تحسبو 3 3 6 9 10 11 12 13 14، جاتني 14. غندخلهم في الكونجيل، ومن بعد نولي اشاك فوا نسحق نجبد. انايا ما غاديش نخليهم هكا في لي غوبلي، غادي يسوفي يولو دي كلاصون نقلعهم هنا لي غوبلي باش نبح ليسباس عندي في الكونجيل،
ونديرهم دون دي بواط، اون غران هكا، اون غروند بواط كبيره، ونديرهم كاع تماك. ولي اشاك فوا نسحق نجبد بيان سور سا ديبون، نقول واحد بزوج. انا جي اسيي ندير دو غوبلي جابولي بيان في 1 لتر تاع ماء، جاني بيان جو. تبغوا ديروا الحليب، تبغوا ديروا جو، تبغوا ديروا الحليب، تبغوا ديروا لو كيما تبغوا. مي انايا ما غاديش ندير بوكو بلوس حليب باسكو جو بريفير الماء على الحليب. انا اللي في تكون كملت لا فيديو صاي، انا غادي نتقهوى، درت بسات بالعسل قليته، وهذا كاطو طورن اختي ديرته، ولا كونفيتور اللي درتها معكم هذه هي، خرجت اكسترا بون لي في، جات بنينه بزاف. سا نا غان افوار افيك لا كونفيتور تاع الاندستريال، سي اوتر شوز. اي تاني جو، درت جو دو غوبلي تاع ليكستري دو جو ديال لي 1 لتر اي كالك، 1 لتر قولوا يضرو ربع. وهذا ما كان لي فيه. وان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو، وما تنساوش الا عجبتكم لا فيديو ديروا لي جيم، ديروا لي كومونتير اوسي، جيم بيان ليغ فو كومونتير لي في. اي اوسي الا لا بروميير فوا تدخلي لا شين تاعي وعجبتك، ما تنساش ابوني على ما شين افون دو سورتير، ولا بغيتي تتبعيني في الكونت انستغرام. مون كونت انستغرام هو ديجا ديزات. هذا المكان تهلاو في رواحكم اللي فيه، تهلاو في الناس اللي تبغوهم، الناس اللي زازاليكم، وتهلاو في لي بارون تاعكم، ونقولكم باي باي.